أصعب إشي كان لهيب الصاروخ في الوقت ذاته لما انفجر. لهيب الصاروخ يعني هو سبب التدمير هذا كله تقريبا. بعدين النيران ولعت في الأثاث وفي المكان كامل يعني. في الأطفال، في طفلتين هنا كانوا في هذا المكان انحرقوا بشكل كامل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ووالدتهم كانت هنا اللي أصبحت عبارة عن إخلاء. كل دقيقة هي عبارة عن خسارة، خسارة في الأنفس، خسارة في الأرواح، خسارة في كل شيء. حسبنا الله ونعم الأشياء يعني. والناس كلها يعني بتقول لك يعني إحنا كنا متفائلين في الهدنة اللي جاية، ولكن ولا ترامب ولا شيء، كله هذا ادعاءات وأكاذيب، مواطلة أكثر حتى اللي ينكلوا على أكثر عدد ممكن من الشعب الفلسطيني. انفجار ضخم مرعب، يعني انفجار كبير. كل منطقة صارت كتلة نارية. احنا ما توعيناش الموقف، طرنا انا وابني من اول الهواية، طرنا برا، والحمد لله رب العالمين على اللي صار. ايش بدنا نسوي؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. فكثير ناس جوا كانت جوا وماتوا، اغلبهم ماتوا. كل اللي في المخيم اغلبهم اتدمروا وماتوا كلهم. يعني ابصر حدا طلع من جوا، كلهم ميتين. مش شايفين حدا من البشرية كلها يقف معنا وينصرنا على هالوضع اللي احنا فيه. اقول لك يوقفوا الحرب المجنونة عنا، يوقفوا الحرب. احنا بدنا يوم يوقفوا الحرب المجنونة هذه تبعت اللي دايرة علينا، دايرة تقتل في العالم كلها. مش راحمة حدا، لا كبير ولا صغير ولا مرة ولا زلمة. بدنا الحرب بأي وسيلة تقف. بكفي الناس بتعاني معاناة مش طبيعية. أبوي وإخواتي استشهدوا. كنا قاعدين بأمان الله، مش إلا القيامة قامت. إخواتي وأبوي استشهدوا، أولادي وأخوتي. أنا كنت عباب خيمتي، يعني جنب خيمتي صارت الضربة، طار نار هيك تلهب وحد طاحت كتلة عندنا وهبت فيها نارها. يعني بالعافية طفيت حالي أو بصعوبة. ولا واحد